والآن نعود العربية. من المعلوم أن للتزكية أهمية بالغة، وهي مطلوبة في كل شيء، فلبيان أثر التزكية على مجتمع الإنسان. والآن أريد أن أدعو طالبا من الصف العربي اسمه أحمد مسعود بن أبو هريرة. الحمد لله الذي خلق الكون ومن عليه بالحكمة ابتداء، والصلاة والسلام على النبي الأمي الهاشمي المكي المدني الحجازي الأبطحي القرشي الذي به للنبوة انتهاء. أما بعد، فقال تبارك وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وكان من دعاء الرسول المصطفى: اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. صدر المجلس العزيز وأحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد أتاحت لي هذه المناسبة السارة أن أقوم أمامكم وأتكلم عن موضوع لا بد من اهتمامه لكل من أصبح وأمسى في حدود الإسلام، ألا وهو أثر تزكية النفس على مجتمع الإنسان. فالتزكية أن يكون قلب الإنسان معلقا بمولاه، وأن تكون العلاقة وثيقة بينه وبين ربه، وأن يؤمن بآياته وصفاته ودلالاته وأحكامه، وأن يعلم بأن لا تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. أيها السامعون الكرام، لا يغرنكم أن التزكية اسم إظهار المعجزات والكرامات، بل التزكية أن يكون الإنسان مطيعا لربه، سواء أو استطاع على الطيران أم لم يستطع، أو قدر على المشي على الماء أم لم يقدر. بل التزكية إطاعة الله ورسوله في السر والعلانية. وكفى في فضيلة التزكية أن الله جعل فلاح الإنسان متوقفا على التزكية، حيث قال: جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. وبعد أن نقسم 11 قسما: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها، فكأنه أقسم بعالم الشهادة، ثم قال: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ويا لها للتزكية أن الله جعل تزكية المؤمنين من مقاصد النبوة، حيث قال: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أعزائي، التزكية مطلوبة من كل فرد لصلاح المجتمع، لأن الحضارة الراقية مبناها التزكية، وكل حضارة تفقدها فهي مهددة بالزوال والضلال. فلا بد للإنسان أن تكون التزكية في ظاهره وباطنه، في نفسه وقلبه وجسده واعتقاداته ونياته وعباداته ومعاملاته وأخلاقه وأحواله. فالتزكية تجنب الإنسان من الكفر والشرك والنفاق والرياء ومن البدع والشبهات والشهوات ومن الأخلاق المذمومة، وتنشئ الإيمان واليقين والسريرة الصادقة والأعمال الصالحة والأخلاق الحميدة والمعاملات المشروعة. كل مجتمع يبحث عن السعادة لأنها آية للبلدة الطيبة والأمن من الخوف والجوع، وعلامة لكثرة الأموال والأنفس والثمرات، والسعادة كلها مقدرة في التزكية.
لأنها هي التي تقود المجتمع إلى أعلى عليين ورضا رب العالمين وتقيه من الجحيم وأسفل السافلين. هي التي تمنح المجتمع قادة يعرفون ماذا يريد ويعرفون كيف يحرك الناس إليه، يملكون الكفاءة الإدارية، يعملون بالحزم والعزم والهمة الآلية والألفة السامية والفراسة الرافعة. هي التي تنشئ الصدق في القول والعمل والخشية في السر والعلانية والوفاء في السراء والضراء والإيصال في العسر واليسر والمحبة مع الصغير والكبير والغني والفقير. بها يفضل المجتمع عليما ويكون مصداقا لقول الإمام الشافعي: يخاطبني السفيه بكل قبح وأراد أن أكون له مجيبا، يزيد سفاهة وأزيد علما كعود زاده الإحراق طيبا. هي التي تجعل المجتمع كجسد واحد إذا اشتكى عضو منه تداعى له سائر الجسد كله. بها تتجمل المعاشرة بأحكام الله العلى وسنن الرسول المصطفى. فأسأل الله تعالى أن يمن علينا بالتزكية الصادقة، آمين. وما علينا إلا البلاغ المبين، والسلام.